كلش بنيات من زمان وهن اطفال يخدمون وياه. اي علاوي هذا حطيت السكين على بلعومه. ايوه حق الحسين. وجت الزوار منها تمشي وما عندي ذبيحه ومرشبه بس ثمن وعدس. قلت له ربي هاي الناس جايه من البصره ومن العماره ومنين ما كان، انا سينخلي بقلبي ان اكل بس الثمنات والمرقه العدسه هذه فارغه. ربي شاهدت اريد خطيت السكينه على بلعومه. قلت له ربي تستعجب مني تقلب الطفل هذا عجل وذبحه بزوار الحسين، استعجب مني يا ربي. وصرخت بيس الصرخه والله. وجيت كم محمد صرخت وخشيت للمطبخ ونعالي جنة رجول اثنين والقصاب وياها. ذبحنا العجول وذبيت السكين الله من بلعوم الطفل. ما اهمت بالطفل بس بزوار الحسين. يحترق العالم قليل، لو يحترق العالم كله وحيد ما يعادل خطوة من الخطوات اللي مشيتها زينب. حجي هلا بعد عين سواتنا الله ماجورات فاتنا عندنا غسالات وحمامات. انا بدي اروح لنا عينات ليش تزنا والله خطيه تزون علينا احنا والله نكسر الخاطر والعباس يكسر الخاطر خطيه والله. ماي حار وماي بارد ومكان دافي وبيت خاصنا النسوان فات عندنا وحفاظات حتى للطفل عندنا سيارات غسالات وبيت حار وماي بارد. حبيبي هلا بعد عين بدو اروح بدو اخدين كمان بدو اروح الكمان يجي انا بنطلع في الترى. انت في اليوم انت تنامين انا من 12 ل 3 بالليل اقعد. اي بس اي يكفيني اريد الاذان يأذن انا صايم بعد قلب انام ب 12 اقعد ب 3 اقعد بعد ما انام لحد الان.